جاي نحبون باقي في الامان، دار اللمة احلى جمعتنا حلت لنا البيبان، شرق وغرب جنوب وشمال ياك احنا اخوان. خالتي حدة ترحب بينا وبطاطا دايرها بينا، خالتي حدة ترحب بينا وبطاطا يخلص علينا. يخي براوط يا اخي، راقدين فوق بعضاكم كالصبابط. امشي روح ارقد في بلاصتك. اسمعني، انت هدرت معك البارح يا انا يا هو في هالدار. بايدين تتفاهموا عني يا هذه، ما تحتاج توسوس خوي. اسمع، انا ثاني، يا انا يا هو. عنصرتوها خوي، عنصرتوها بن عمو. انتم تبعوا الوقف الدينار الحاج. خير اني خلص فيك انا ثاني. وش راك تخلص؟ راك تخلص في بلاصتك بركك دير فيها مزيه. هؤلاء تحوسني نسلك 40,000 متفرج سانتياغو برواقي ولا؟ عبك بلي راني داير معاك المليحه انت ولا ما على بالكش؟ عبك بلي نورمالمون تخلص بلاصتك وتزيد تخلص بلاصه للنيف تاعك هذاك. عليه كاش ما جابوا لك هضره قالوا لك نفرش له في الارض والله. اي والله قرقت فيه معايا مسكين. يا وسيم خويا، هاباك هذاك النيف تاعك بروبليم، غير شوف روح دير له حل. راح تحوز لي كاع الكرايه من الدار غير على جال الشخير ديالك. نيفك طوني خشمك. اسمع نقص اول ديجا. شوف مادامك تتبع في هذه الامور هذه ما تفهمناش فيها على الكونترا خوي. انا نروح كاش من نافيكي خير. وانت بخصت بيا كاش نهار مباصي على جالك. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا سلام لا كلام، ديرونا في التوسويس زعما. هاو انتم اللي ما نتوسوسوا لكمش الحاج، فهمت؟ انا نيش يا ودي لا اقعد اروح نفهمك. قوش كاين انت الواحد راه مهتك مطفي قازرعين بالطرطق طرطق مطلق الواحد يروح يتك. يا ودي راهي غايطتهم شيماء. وش بيها باربي شمال افريقيا؟ ما تحكمنيش نحي يدك طير فيك الدم. راح تخلع. يا ودي لا عندها مشاكل عائليه. مشاكل عائليه؟ نسوا بيا عندهم مشاكل عائليه وانا لا خبر. ناس بكري يقول لك اللي ما عنده نسيب يشرب الحليب ولا كاش حاجه. يا ودي خوتها عندها مشاكل مع راجلها، راهم في الطلاقه، على بالك يشخر بزاف. تا من الصباح وتا ترحي. ها وش خير هضره يهضروا عنه الناس؟ ها انا حسب قضيه تاع حقره والله قلت نفسخ الموس ونبدا الريش اللي نلقاه قدامي. يا ودي هما عائله متربيه ما يشخروش. وزيد 770% من القضايا تاع الطلاق في الجزائر يسببهم الشخير. هاني انايا متربي ونشخر ونورمال الحاج. ودي بصح انت راك عازبه، على بالك كون تروح تخطب هما يقبلوش. يا ودي ابو الحل اسمع درنا فتوى هكا ولا هكا. لو كاين واحد منا في الطلاعيه يقلع النغانغه ويقلعهم 2,400,000 للفرده، بصح والله لا سرحك. اسمع يا خويا، ديروا هذه في هذه يا اخي. شوفوا لنا كاش واحد ينحي نقانق بون اوكازيون نتهلا في صهيمي. ودي انت باغي تقلع النغانغ ولا باغي تطلع صوت روح؟ فهمت والو باكش ما فهمتوا نتوما. لا الحمد لله صحيح. هذا وين فهمت انا اش راه يقول. خي لا حنبوك سقسي اش راه يقول باسكو فري ما فهمتش كاش راه يهضر. يا قال لك جاي يدير لي لاناستيزي. قلت له لا هذيك لاناستيزي تاع الانانيشه. وجاك شويه وجاك.
قال لك على شويه تاع منشار وضربات بالماسيطه وطيح لي الدار هذا اللي باغي يضرني. خي سقسيت شويه يقول لها خدمك ماسو ولا طبيب ما فهمتش انا. بصح النيفه اللي راه خاسر ماشي ودني راه يسمع فيك. هاي زاد جبد ورقه ها هي ضرب. دير لنا سوتي طراج تام لتحتها. ربيع قال لكم الطبيب ارسل لكم رساله. انا والله لا حسبتك باغي تعطينا تاع الورثه الوصيه. 2 كيلو بنان بعد الاكل وكيلو ورطه كبده قبل الاكل ورطه البصله بعد العصر. الكيوي بعد العصر. قال لك توما 2 اللي تخلصوه. ودي والله لا راهي مقلق على شيء ما قال لك قلت لها باللي واسم عن غنغون. قول لها مسكينه ما جات قلت في اللي راه تسمع في حسني على خاطرك. انت راك موخض وزيد حاب توخض روحك اكثر. خلي نحي يدك نحي يدك خليه طرنكيل راكم تشوفوا فيه مريض وش بيكم؟ وش قال؟ وش يقول؟ وقال لك ما ناكلش راني شبعان العشاء عطوه المقيدش. ماني الا كان غدوه ان شاء الله ندير عمليه وخلاص. ولا وانت شبيه تقلع. قلت لك اخطيك من الحروره قلت لك. عوديها ما تضحكش. بشويه بشويه الخياطه تطرطق لك على بالك. أليفون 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 لو كان كي شفتي روحك عيانة كنتي ما كان لها تجي. لا ما نقدرش لازم نكمل لك البروغرام. يا شوفي روحي انتي تكسلي الله في الصالون ما بيد ما انا ندير لك واحد التيزانه بالقارص شوفي كيف تصيبي روحك عليها. ديري مزيه ما نقولش لا. اليوم برك رجعت للسوق خلاص غدوه كي نرجع نقلب. والله هي شيمة ايه حافظ يا ستار صح ماشي قالوا هذول اللي ما يحبوش الخير وسيدي يقولون ما لا يفعلون والله وش شيمة باربي شمال افريقيا. ما تقوليش كنت نشخر. لا حاشا ولله كنت مقلبتيها برك. واش تحب ناس يورثوا الدراهم حنا لا فامي تاعنا ورثوا غير الشخير عائله كامله تشخر. بالك بلي اختي طلقها راجلها غير عجل الشخير تشخر بزاف. كيفاه تسمى اختك انتيا راجلها طلقها تسمى ما عندكش مشكلتي مع الشخير ولا كيفاه؟ لا نورمال هيومن. هيومن قلت له هيومن. المقيدش الطيارة أرواح اللاكور حينا ماشي قلت لي باللي خوتها وراجلها طلقها والله هي طلقها هو اللي طلقها علاش خير يا ودي لا ما فهمتنيش ما تفهمنيش فوا. دروك انا هما قالوا لي قول له قال لي هي انا هي قلت لك. ايوا قالوا لك اربع شهور نهضر معاه ثم براديتوا عني. اما لا نقول لك وقول لهم يا تجيبوا لي دراهمي
هي تجيبوا لي طانقي في زوج. دقيقة أنا جايك الحاج. بنت عمو ما عندكش مشكلة مع الضرب العمدي ولا الدم ولا عم بكره تشوفي فيلم دورور ضرب. القعده فركتها انا بلي زيبيس تاوعك هادو يا بنات. وسيم بغداد كان يهضر فيك. والله لا عندنا الحق ثعلب. وانتم قلتوا لنا نحاول نقانق، نحيناكم نقانق. خوا في كل مكان شفي والعديان اللي بغانا احنا ينحبو الباقي في الامان. دار اللمة احنا جمعتنا حلتنا البيبان شرق وغرب جنوب وشمال